السلام عليكم. يعطيكم العافية يا شيفات. بدي بيتزاية كبيرة خضار. ايوه. تظبط لي الجبنة هيك وتوصلي فيها وتدلل لي اياها. زيادة خضرة. ايه خضار هيك وشغل عليك. تفضل يا كبير. لك شكرا شكرا، سلام عليكم. اهلا وسهلا. بسم الله. يا سلام. لا شو هاد؟ ضحكوا علي هدول. وين الخضرة وين الجبنة؟ لا اله الا الله. حبيب. ايه شو هذا معلم؟ انتوا ضحكين علي معلم. وين الجبنة وين الخضرة؟ شو هاد؟ فهمت عليك فهمت عليك. طب شوف السعر، شوف السعر. رح اعمل لك سحر بحياتك ما حدا عمل لك اياه. شفت؟ شوف السحر اللي حيساويك بثلاث ثواني بالارض.